ولك بويا حاكيني بويا، يعني اجى العيد وتريد تروح من عندي بويا. السلام عليكم. ها اخوي، وياك المضمد ابو جاسم لزرق الابر وطم الحفر. خابرتني بصباحيه العيد وقلت لي الحقني، خير شنو صاير؟ عيد ايش ليش ليش؟ خويا هذا ابوي طاح. وش تريد اقول له ثول؟ لا يعني قصدي هو عنده امراض مزمنة؟ هو عنده مفاصل، ضغط، سكر، وذبحه صدريه، وجلطه بالدماغ. توكل على الله وبيع رقم، يعني مخابرني على هذا اخوي هذا بس تحط له مغذي يصير باطنية، كل الامراض بيه. الله يخليك كش ولا تقول لي مات، فدوى اروح لك رجعه. ادري هو مدقر مدعوم ما رجع على البارد، شوف خويا حتى نومته تخوف. شنو يعني مات؟ لا بعدنا ما متاكدين، بس خلي النسوان يصرخن. إيه لا يعني خلي يسوون شاي على ما نفحص. هسه وقت شاي. يلا نشربه بالفاتحة. ها بشر. لا الحمد لله الطفل ما في شيء، هسه نشوف ابوك. ها شنو راح تكوي؟ اي مو عنده شنو الجيب معقوج ودا يضرب على القلب، زين وهذا من يضرب على القلب النبض يصير بيه دوانس. اقول لك هو شنو ابوي BYD ودق دوانس. يلا عيني يلا. قول اه، قول اه. وانا شنو علاقتي غير هو المريض؟ يا اخي غير انت ابنه مو غريب، قول اه. اه. بعد اه. اه. ووجعاه، طحنا على العلة، طحنا على العلة. ها شنو؟ كريات الدم الحمراء. ايش بيها؟ فاشات يراد لهن نفخ. وانت منين راح تنفخ؟ من صرته والله. بعدين تعال اقول لك وارد خليجي يجي بدون صره. تراوس الان ترى 2010. بويه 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 ويا رجلي بويه، يا شبي ابوي؟ خويا كنا نتغدى، شو خلص غدا وراسه سكت. ايش وكلتوا؟ خويا قلنا اليوم عيد واشتهى تمن ومرق وتشريب لحم ودجاج شوي وسمك. ادري هذا صار بين الابو الى جمهور المدينة الرياضية، شو القصة؟ يا خويا غير كنا صيام، قلنا خلينا ناكل لنا فد اكله زينة. يا اخي انت تدري ابوي رجال كبير وعنده هواي امراض ما يتحمل، يلا يلا خلينا ناخذ المستشفى يا ابوي يا ابوي. ثاني ابوي تدري عنده هواي امراض، يا اخي ما يصير ما يصير، امشي خلينا ناخذ المستشفى، امشي يا ابوي.